ازيكم اصدقائي عاملين ايه؟ اليوم هنعمل حلقة جديدة من ماي تاون حرية البحر واللعبة الجديدة. تنسوا اللايك وشير وسبسكرايب ويلا نبلش. هون هاي الزبدة هون الملابس، هون حمام ألاقيكو، وهون الصالون أو أوضة الجلوس، هون سريري، هون بيغير الرانحة في سفينة. هون أسفة على كل ما بتطلع شيء أحمر ندوس عليه أول لما بيطلع هيك. دي ملهاش هيك أنا بكسب. هون في الألوحة هون في أسفة، هون في بقى الألوحة يطلعها، وهي الزحلقة، وهي الألوحة، وهي الفرس أو حصان الإبحار. هون في زي كانتين المدرسة أو يعني مطعم اللي في المدرسة أو في الجامعة. هون بيعمل واجبين. هون حمام الله يعافيكم. كمان في مقهى، هون في مقهى، هون المقهى هون تقدر انك تعمل حلويات. هون بتغيري نوع الحلويات. هون العصير، هون اللي يعني بياخد الحسابة. هون مكان الزروع اللي بيزرعوه. هون هيك طاولة، هون مكان القهوة، هون الفلوس، وهيك بخلص المقهى. في مكان كتير مهم هون السفينة المهجورة. في يعني كيف ندخل هاي السفينة إذا ما حد لاحظ في هون. أنا في أول مرة كيف ندخل هاي السفينة، كيف بدوست عليها ما أعرف شيء. لاحظت هون سفينة بدوست عليه خليكم أسفة. هون هي السفينة، هون هيك نبدل يبقى هيك، نبدل يبقى هيك، نبدل يبقى هيك، وهيك لما ندوس على البرميل ننزل كل الأجزاء. هيك فوق في لعبة نوقف عليها. هون نفتح شباك يطلع قراصنة بتاعت هاي المكان. هون بقى نشوف الغرفة اللي جوا نقفلها تطلع. هون لما ننزل هيك يطلع واحد شي كيس. كيف نفتح الكيس؟ ما في مفتاح أو شي أو ما في. هون بالإنعاشات تحسوا في شي ما هو المفتاح الكيس. نكشف قطعنا قطعين ندخل الغرفة.
هون في مكتب، هون في بغبغاء، هون في مكتب، هون في كمان سرير، قرصان، هون كانت قرصة، هاي الوحش خاصة. هون كيف نحط خرائط القراصنة، هون كانت ملابس. هون في سر الكنز، كيف نفتح هاي الكنز؟ ما في شي ابدا، نحط هون او اكس بيفتح الكنز، لكن لما نحط اكس، اسف انا هفتحها من صفحة تاني، لكن لما نحط تصور لي ان هو ده نفتح او اكس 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 او ما بيفتح. طب اكس ما بيفتح، او ما بيفتح، عشان كده او كده فتح كمان. وهي هنسر هون كمان بصوا هيك إيه الصوت عمل. وهيك يبقى خلص حلقتنا اليوم، و إلى اللقاء.